السلام عليكم، خواتاتي خوتي في الله. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كلشي مزيان الحمد لله ونشكره. وكنبغيكم بزاف وشكرا لكم على المتابعه وعلى كلشي اللي كتعاملوا معه. الحمد لله. سمحوا لي راه شويه مروحه والحمد لله. انا خوتي دابا انا دايره هنايا، عندي هنا شويه ديال البصاره، عندي هنا شويه ديال البصاره كنوجد معكم بصاره. هي درت البصاره هاد النهار لهدا، وعندي هنايا الحمد لله والشكر لله. عندي هنايا المقيله اللي كتسخن، وغادي نعمل هنا الزيت. عندي هنا الزيت، غادي نعمل الزيت باش غادي نقلي. نتابعوني اخوتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما كنديرش الزيت بزاف باش ما تضيعش، كندير القياس ديال الزيت حتى الا احتاجيت كنزيد. وكي دايره انا اخوتي؟ لاباس عليكم؟ شكرا لكم. عندي هنايا بقرونيس الشطون، في المغرب على ما كنظن الشطون مشوبه، هناك كنقولوا ليه بقرونيس. غادي ندير له واحد الطريقه ديال الملحه، وهي شويه د الملحه. وتابعوا معايا خوتي، غندير الملحه شويه د الملحه، وغادي نعمل شويه ديال الكمون صغير، شويه ماشي بزاف. هي واحد الطريقه هكذا، شويه ديال الكمون صافي. وغادي نعمل ندير هنايا عندي واحد النص ديال الحامضه، غادي نعملها. بحال شي حامض نسيت واش راه عندي، هو نص ديال الحامض غادي نعصرو هنايا. الطريقه ديالي هكذا بالزربه كندير هكذا كنزيد ليه الحامض وكنخليه كيتسقطر، ينزل هذاك الماء هانتوما كيفاش. وكناخذ واحد الكيس ولا شي بلاستيكه وكنعمل فيها الدقيق بحال هكا، كندير فيها الدقيق، القياس ديال الدقيق اللي غادي نعملو بلا ما نبقى وحده وحده وكنضيع الوقت. كنعمل بحال هكذا كل هذاك. كندير القياس ديال الطحين عندكم ميزانكم، كنعمل بحال هكذا شي بورصه نقيه هكذا بحال هكذا، كيتخلط كامل بالدقيق بلا ما تحتاج تبقى دير وحده بوحده وبشويه وكتضيعي الوقت. وكتعملي بحال هكذا. هاهي الزيت ديالنا سخنات، شوفوا كيفاش كيجي كله كيتململ بلا ما حتى يديك ما كتوسخيهم ما حتى شي حاجه. وكتديري صافي راه الزيت سخنات. ها هي هذه طريقه سهله بالنسبه باش ما نبقاوش عاد كندير بشويه بشويه وحده وحده ونضيع في الوقت. ناخذ ندير القياس ديال الدليل هكا ولا شي بورصه نقيه بطبيعه الحال
هاد البورصه جديده، جبتها جديده صافي. كنبداو نعملو بحال هكا قياس كلشي الحمد لله كيعرف يطيب، كلشي غير كنوري كاينين شي اسرار كنتعلمهم حتى حنا من عند الناس، ماشي احنا بكبيتنا، كنتعلم من عند الناس، تعلمونا الناس الله يجازيهم بالخير، كنستافدو حنا كنبغيو حتى حنا نفيدو الناس اخرين. وسمحوا لي راني شويه مروحه، راكم عارفين كلشي الناس مع هاد الزكام هذا، راه الناس كلشي هنايا عندي البصاره، كلشي كيعرف البصاره. البصاره درت غير الفول، شللتو واحد الكياس د الفول صافي، ودرت الماء حتى سخن، ودرت معاه واحد 10 ديال الدروسه ديال الثومه بحال هكذا، وديت الثومه اللي بغيتي، الثومه راه مزيانه، ودرت واحد الحبه ديال البصله ونشارك معكم الغديوه ديالي اللي غنتغدى بها. هي البصاره راه هي موجوده هنايا نتوما كتشوفوا، هي نخليها دابا طحنتها بالروبو، منين طابت مزيان الفول طحنتها، درت فيها واحد راس معلقه ديال الكمون وراس معلقه ديال الابزار، ودابا راه هي مطحونه. غادي ندير شويه د الملحه، وقياس د الملح غير شويه على حسب الذوق، قياس قياس د الملحه صافي. من بعد ما درتش الزيت اللي هي، درت غير زيت الروميه شويه باش تطلع هذيك الشكوشه، من بعد كنقلعها حتى كنحطو في الطباخ، وعاد ندير زيت البلديه وشويه ديال الهريسه بطبيعه الحال، ولا الفلفل الاحمر، كنخليها تنشف مازال شي شويه، نزيد شويه طيب حتى هذيك المليحه. من احسن الملح تكون طايبه، ماشي الملح ماشي مزيان الواحد يديرها ويبدا ياكل الملحه، تكون طايبه. كيف دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كيف صحتو؟ كيف راكم؟ مزيان؟ اللي كيشاهدنا بالنهار كنتمنى ليه نهار سعيد ويوم جميل، واللي كيشوفنا بالليل ان شاء الله اللي فتح الفيديو شافنا بالليل نتمنى له ليله سعيده، وكنتمنى لكم كل خير. بغيت غير نشارك معكم الاكله ديالي صافي، كاع ما كنتش باغي ما موجداش ولا ما موجده شي فيديو ولا شي حاجه، حتى كنغسل هكذا وجاتني الفكره. انا مازال باقا بجلابتي مازال ما حيدتهاش، كنت عاد جيت من مارشي، خليت البصاره كطيب وجدتها خليتها كطيب، وقلت غادي نشارك معاهم هاد الاكله على كلا. راهي مزيانه البصاره، مزيانه الكاس، مزيانه للصدر، والانسان اللي كاين فيه الرواح مزيانه كتسخن، مزيانه حتى الناس اللي تكون عندهم الصدر هكذا، الناس اللي يكون شويه عندهم الصدر شويه مريض، مزيانه كتصفي من الرواح وتصفي من السموم، مزيانه البصاره. والبصاره تقدر تفطر بها، تقدر تهدى بها اي وقيته، ماشي مشكل. هانتوما خوتي، نتمنى تكونوا كتشاهدوني ان شاء الله، نتمنى تكونوا كتشاهدوني. شكرا لكم اخوتي على لي كومونتير زوينين اللي كتعملوا لي، وكنشكركم بزاف اخوتي على المعامله وعلى كلش. شكرا لكم جزيل الشكر. واللي كيعجبوه هاد الفيديوهات هادو ديالي يدير لي تعليق ويدير لي كومونتير ويدير لي لايكات، وكنبغيكم من هذا المنبر. شكرا لكم اخوتي، الله يجازيكم بالخير، كنشكركم بزاف.
نقصو. انا كنبقى هكذا كنديرو بحال هكا كنصفي، نديرها بشبيكه كتصفر من الزيت من طريق بحال هكا. عاد كنخليها حتى كتصفر من الزيت، وعاد كنعمل التفصيل ديال الثوم بحال هكا. نتوما كتشاهدوا معايا، وكتخلي في الميكان، ما كتوسخش شي تفصيل، ما حتى شي حاجه، بحال هكذا ساهل ماهل بحال هكذا. ومن بعد الا ما بقاش يطحن بزاف في الميكا، انا كندير القياس باش ما يبقاليش طحين بزاف في الميكا. اللي شاط الا كان شاط غير شي حاجه قليله كنلوحها بطبيعه الحال. كما صافي حتى التفصيل ما غاديش توسخو ولا شي حاجه، الميكا كتستعملها وصافي. ولا شاط ولا درتي الدقيق بزاف غير بلوه ماشي غريبيل ولا شي حاجه، وتخبعوه حتى تعاودوا ثاني تديروا فيه الحوت، علاش لا، ماشي مشكل، غير ما تخبعوش هكاك. من الاحسن ديروا القياس ديالكم، من الاحسن باش ما يشاتش، باش الا شاط الطحين فيه الماء راه كيضيع، ولا مشى تطحن الطحين صافي كيضيع. من الاحسن تخويلي القياس ديالك عندك في ميزانك. وكي دايرين اخوتي يا حبابي، كي دايرين؟ شكرا لكم على المتابعه، وشكرا لكم على الحضور ديالكم. كي درتو اخوتي لاباس عليكم كلشي مزيان، وانتم تابعونا على الغديوه ديالنا. نتمنى ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. عجبتني البصاره، شفتها عند واحد الاخت في الفيديو، قلت والله حتى ندير البصاره حتى انا، تشهيتها الصراحه. واللي كيشاهدنا نتمنى والله اللي كيتفهم يسمح لنا هادو اللي شي واحد كيتشهى ولا شي حاجه كتفهم يسمح لنا والله. فيها نتوما زوينه كتسخن البصاره مزيانه بزاف. هاد البرد مزيانه. نتمنى الله تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا مزيانين. راه هاد البرد والله خوتي لا راه داير الحال بزاف، قاسح هاد العام جا قاسح البرد. واش قاسح عليا غير انا ولا على الناس كاملين؟ والله خوتي لا جا البرد قاسح بزاف. صافي واش غادي نديرو؟ الحمد لله ما عطيك الله من عند الله، الحمد لله على كل شيء. كتبقى خوتي كلشي مزيان. هذا هو بقرانيس ديالنا، باش ما نطولش عليكم اخوتي الفيديو. ها هو بقرانيس، وغادي نوريكم حتى البصاره ها هي نرسها معكم.
طولش عليكم اخوتي الفيديو.